عباده لله سبحانه وتعالى. الفلوس اجت من الله وتروح، شنو المشكلة؟ والعالم اللي مشاهدات الموجودين هم نفسهم موجودين هنا، اخوان واهل واصدقاء قاعد يدورون باللايفات وين حساب ابو شاهين. هي هاي وحدها كلش كافي، بعد ما يحتاج تتعب نفسك. انا ابو شاهين صرحت حتى بالقناة، بقناه رادار، قلت ابو شاهين مو حساب تيك توك، ابو شاهين موجود بقلوب الناس الطيبين. بالفيسبوك عندي 600 الف، 100 الف بالانستغرام. انستغرام عندي ثلاثة، واحد، ثلاثة، اثنين، واثنين حضرن وبقى عندي واحد، وهذن الموثقات مو لي. بالتيك توك اي صفحة طب هي اسأل اي شخص بالشارع، هو شلون انت تعرف نفسك محبوب؟ اي شخص بالشارع يقول لك ها ابو شاهين شلونك، اريد اخذ وياك صورة، من حبه الك. هذا اللي كرمك بشاي، هذا اللي كرمك عرفت شلون؟ بشغلة معينة، ولو بابتسامة، بكلمة طيبة، والكلمة الطيبة صدقة. يعني واحد لا تعب نفسه، لا مو قلت لك انا بالبداية افرح بالشغلة مرة واحدة اذا اجت، واذا ما اجت افرح 10 مرات يا شباب، 10 مرات لازم تفرح بالشغلة لا ما صارت، لان الله دفعها عنك. انا بالسجن كفيلك لا اله الا الله، عمر 22 سنة وحكموا العالم كلها، ولا عندي تليفون ولا حد يدري بيا وين، وقاعد اضحك والعالم قاعدة قدامي تبكي. بالقرآن وحق هاي نور محمد عليه وعلى عافيته يبكون زلم عليه العتب يبكي. صاعد بالسيارة بيوم الشالونة، صاعد بالسيارة هيك يسوي، اباوع على رجليه ترجف، اقول له ايش بيك ولك صير رجال؟ يقول لا والله مثلا انا ما يدرون بي. خلص انت الله يدري بيك، ورب العالمين احن من قلب الام على ابنها، الله يعرف انت شنو، خلص بعد لا تتعب نفسك. تعال للحلة زور الآثار، أريد أزور آثار بابل يعافية. ولا حد يسولف بالجولة، لا حد يسولف بالجولة ولا واحد يتعب نفسه. ملاح فاز بالنقاط وابو شاهين فاز بحب الناس الطيبين. وين حسابك؟ والله الحساب طار حبيب قلبي، هذا حساب الاحتياطي. هسه انت بيا محافظة؟ انا والله حاليا باقليم كردستان باربيل. ابو شاهين تعال ارجع لالمانيا احسن. مفطر؟ اي حبيبه مفطر، مريض عمري انت. حبيبي سيد وسام نورت يا غالي. ابو شاهين شو وقت ما شو ما تتذكر الانبار؟ البارحة كنا قاعدين ويد ليم الشباب الطيبين، والله هنا كنا ذيك السوالف الحلوة بالليل، ذيك السوالف والضحك. نعم ابو شاهين الذهب حبيب قلبه، فدوى لعمرك انت الذهب اخويا الغالي. ليش ما تجي للموصل؟ ان شاء الله نجي للموصل ان شاء الله. المشكلة هنا بأربيل، يعني مو المشكلة، الحلو بأربيل موجودين شباب من كل المحافظات بجامعة جيهان يداومون، فالتقي بالجميع. أنا يوميا بالليل أنا يمهم نقعد بالقهوة سوالف وضحك.